اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل اعاده تدوير لكراتين البيض. هنعمل منها فكره حصريه وجديده ومش هتلاقيها او اساسا مش موجوده في اي حته. تابعيني لنهايه الفيديو عشان تشوفي الفكره. بس قبل ما ابتدي طبعا لو مش مشتركه في القناه يا ريت تنوريني وتشتركي وفعلي الجرس كمان عشان يوصلك كل اللي بقدمه بعد كده. لو عجبك الفيديو وعجبتك الطريقه والفكره ما تنسيش طبعا تحطي لايك على الفيديو. انا هبتدي كده بقى معاكم على طول. معايا شويه كراتين كده يعني حبه كده انا مجمعاهم حوالي 5. هنبتدي بقى ان احنا نعمل ايه. هنجيب الكرتونه بتاعتنا ونبتدي ان احنا نقص الاطراف بتاعتها زي ما انتم شايفين كده، مقص كبير او مقص صغير ايه اللي يريحك. هبتدي ان انا اشيل اطراف، مش هشيل يعني جزء كبير، يا دوبك الاطراف اللي هي بتبقى يعني ناشفه شويه كده. انا هستخدم معايا 5 اطباق. يعني يعتبر كرتونتين بيض ونص، كرتونتين ونص بيض. يعني مش كتير قوي ومش هتضطر ان انت تجمعي كتير قوي. هبتدي ان انا اشيل الاطراف كده بالشكل ده علشان ما تضايقنيش في الشغل بتاعي وما تتقطعش مني. هعمل كده 5، هشيل الاطراف بتاعتهم. احنا هنعمل منها شابو او نجفة، يعني زي ما تسموها، تقدري تحطيها في الطرقة مثلا او في البلكونات بتاعتك. دلوقتي بعد ما خلاص قطعت الاطراف هبتدي اجيب بقى كل واحدة منهم وهجيب بخاخ كده فيه مية بس من غير اي حاجة، وهبتدي ان انا ارش عليهم عشان يبقوا يعني مرنين معايا شوية، عشان هشكلهم طبعا مش هيبقوا مسطحين بالشكل ده، هتنيهم شوية. فلازم تبقى الورقة مرنة معايا علشان ما تتقطعش مني. فبالتالي لازم ان انا بخها شوية مية، بخاخة فيها شوية مية، وهتبتدي بعد ما تبخي تبتدي ان انتي تضميهم مع بعض كده، هتلاقيها بتتحرك معاكي بسهولة. عند الجزء البارز ده هنبتدي ان احنا نضغط عليه بحيث ان احنا يعني نشكلها معانا، نخليها طرية كده تتحرك معانا بسهولة. طبعا بالراحة وانتي بتعملي علشان ما يتقطعش منك حاجة. زي ما انتم شايفين كده، طبعا كل ما احس ان هي ايه يعني عايزة شوية مية ببخ شوية كمان، وهبتدي ان انا اتنيها كده اهو. شفتوا انا اديت لها نص دايره ازاي، شكل كده كيرف شويه من قدام متنيه، او من قدام عامله شكل مروحه ولازقه في بعضها، ومن تحت واسعه نازله على واسع كده اهو بالشكل ده. هعمل معاكم واحده كمان عشان تشوفوا معايا. بين كل كده تانية والتانية ببتدي ان انا ارش شويه ميه برضو عشان ما تقطعش معايا وتبقى سهله في التشكيل. كده اهو زي ما انتم شايفين بحط شويه ميه، هبتدي ان انا اعملها كده من فوق زي السوسته، يبقوا ماسكين في بعض من فوق ومن تحت نازلين على واسع، وكمان بتنيها كده شويه تاخد نص دايره كده اهو. بعد كده طبعا هنبتدي ان احنا نشكلهم ونلزقهم في بعض. طبعا كملوا معايا الفيديو كده وامشوا معايا خطوه بخطوه، ما تفوتوش جزء علشان تبقوا شايفين الدنيا ماشيه ازاي، وكمان احنا لسه هنشكلهم زي ما بقول لكم. فطبعا تابعوا معايا الفيديو كده للنهايه. هعمل معاكم واحده تاني، ببتدي ان انا اضغط على الاجزاء البارزه دي كده اهو، هبتدي ان انا اشكلها بالطريقه دي. بعد كده جايبه معايا ازازتين ميه زي ما انتم شايفين كده، وهبتدي ان انا كاني بنشر بقى عليهم الكراتين بتاعه البيض علشان يبقوا واخدين شكل نص دايره، ما يهبطوش وما ينزلوش لتحت. طبعا هم هينشفوا، يعني هتسيبيهم كده 10 دقايق او ربع ساعه هتلاقيهم نشفوا وخدوا بقى الشكل ده، يعني شكلهم مش هيتغير. دلوقتي دي كده كل الكميه بتاعتي اللي معايا اللي انا عملتها. هجيب عصايه شيش طاووق وهحاول ان انا اخرم من فوق كده عشان تبقى مسهله معايا فتحه صغيره كده من فوق. ودلوقتي انا معايا خيط هنا تخين، ودي ابره برضو فتحتها تخينه، دخلت الخيط كده. طبعا عصايه الشيش طاووق بقى كانت ايه مسهلالي، لان انا كنت مفتحه كل الورق الكرتون اللي معايا ده، كنت مفتحاه كله كده اهو كل الطبقات. هبتدي اول ما ادخل الابره بدل ما تتعبني، او ما ادخل الابره هتمشي على طول. انا بعمل كده عشان خاطر اجمعهم كلهم جنب بعض. هما 5 اهو زي ما قلت لكم. هنجمعهم كده كلهم جنب بعض وهنبتدي ان احنا نشد الخيط بالشكل ده. طبعا انا لسه ما لزقتهمش، بس انا بوريكم يعني ان احنا المفروض الاول نجمعهم، وبعدين هربط الخيط وهظبطه كده بالشكل ده، هربطه وهعقده عقدة، وكده هيبقى شكلهم وهم جنب بعض عاملين شكل الدايرة. دلوقتي ده شكلها، انا عايزاكم بس تتخيلوا معايا كده شكل الشابو هيبقى عامل ازاي. طبعا لسه هنلونه ونزينه وشكله هيتغير خالص. ده كده شكله واخد نص دايرة. هاجي بقى بمسدس الشمع وهبتدي ان انا الزق كل واحدة في التانية من الجنب كده. هنحط كمية شمع كده كتير ونحاول ان احنا نلزقهم كويس في بعض. طبعا الشمع بتاعك يبقى سخن جدا علشان يمسكوا كويس ما يفكوش خالص. ممكن كمان تستعيني بمشابك بحيث ان انت تمسكيهم في بعض. يعني تلزقي جزء وتمسكيه بمشبك وبعد كده تلزقي التاني عشان برضو يسهل عليكي الوقت.
ده كده بقى شكلها بعد ما لزقت الخمس كراتين في بعض كده بالطريقه دي. هبتدي ان انا اجيب المقص وافتح كده اهو زي ما انتم شايفين. هفتح كده في كل المربعات دي، هفتحها كلها عشان طبعا تبقى مهويه معايا لما نيجي نشغلها. جيت هنا اهو وحطيت دي كوبايه كده ازاز بحيث تساعدني يعني وانا شغاله وما امسك منها، وكمان هتبقى فاتحه عشان ندخل منها اللمبه. هعمل ايه دلوقتي؟ معايا هنا غيره، غيره اللي هو بتاع الخشب، غيره مخفف بشويه ميه، يعني متساوي الكميه، مثلا لو معلقتين غيره قصادهم معلقتين ميه. وهبتدي بالفرشه كده وان انا بقى ايه، امشي على الكراتين دي كلها. الغيره طبعا فايدته ان هو هيجمد الكرتونه، هيخليها ناشفه وجامده ومتماسكه، او كمان كل ده هيلزق بقى ببعضه اكتر واكتر. يعني احنا كده بنأكد على الشغل بتاعنا زيادة تأكيد يعني مع المسدس الشمع. بعد كده هجيب طبق بلاستيك كده بالشكل ده وهلبسه هلبسه كيس بلاستيك، وبعد كده هحطه فوقيه بقى الشابو بتاعنا. هظبطه كده بحيث يبقى واخد نفس الشكل الدايرة ده، وهحط فوقيه حاجة تقيلة علشان بقى هنشيل الشابو بتاعنا ده كده في البلكونة او في حتة هاوية شوية بحيث ان هو ينشف على طول. من الغيرة طبعًا اللي إحنا عملناه. دلوقتي طبعًا بعد ما نشف هاعمل اللون البني ده، عشان عايزة ألوّنه باللون البني الأول يبقى ده الطبقة الأساسية. أنا عايزة اللون يبقى غامق شوية فباضيف له شوية من الأسود، وكمان عايزاه محمر فباحط له نقطتين كده من الأحمر، بس الأسود غالب أكتر علشان يبقى البني غامق شوية. هابتدي بقى إن أنا آخد كده بالفرشة بتاعتي وأقعد ألوّن كل الكراتين من جوّه ومن برّه. أدخل كده في الزوايا وفي الأركان، أحاول إن أنا ألوّنها كويس جدًا بحيث تبقى كلّها متغطية باللون البني ده. كده زي ما أنتم شايفين هابتدي إن أنا بالفرشة وأدخل كده أهو كل الأركان كده أهو بالطريقة دي. هتاخد معاكِ وقت شوية وشغل شوية علشان تدخلي في الأركان، بس شكلها في النهاية هيبقى يستاهل بصراحة. كده أهو بالطريقة دي هاقعد إن أنا ألوّن بقى براحتك بقى، واقعدي كده مع نفسِك وافضلي لوّني فيها وضبّطيها. بس حسيت إن هي بالإسبونشة يعني مش مستريحة فيها أكتر، فعشان كده هارجع للفرشة تاني وهاقعد ألوّن بيها لحد ما اخلّصها كلّها خالص. ده كده شكلها بعد ما خلّصتها كلّه باللون البني. المفروض كنت اسيبها بقى 100% تنشف يعني، بس أنا بصراحة كنت مستعجلة عليها شوية. فتلاقوها لسه فيها لمعة كده بسيطة من اللون البني. هاجيب بقى اللون الدهبي وهابتدي إن أنا أعمل على الأجزاء اللي هي بس بارزة مش اللي داخلة لجوّه. هيظهر معاكِ الشغل وهيدّيكِ يعني شكل حلو أوي. هيظهر الشغل بتاع اللي هو في الكراتين ده، الجزء البارز اللي لبرّه ده، هو ده بقى هيظهر معاكِ وهتبان إن هي شكلها حلو أوي. هتبان إن شكلها كأنها زي الحديد كده، مش كراتين خالص ولا باينة. هابتدي كده أهو زي ما أنتم شايفين باللون الدهبي وبالريشة أو بالفرشة كده إن أنا أريّش، وأعمل على الأجزاء البارزة الجزء اللي فوق وكل كلّها يعني حواليها من فوق لتحت. هابتدي أمشّي عليها باللون الدهبي كده، ممكن كمان تستخدمي اللون الفضي مش لازم الدهبي. بعد ما هنخلّص بقى الخطوة دي من اللون الدهبي ده كده، بعد ما هنخلّص خالص، طبعًا لازم وضروري إن أنتِ تسيبيها تنشف تمامًا. يعني حطيها برضه في البلكونة وسيبيها كده في الشمس أو في أوضة تكون هاوية شوية أو في بلكونة تكون فيها هوا شوية تنشف خالص، ما يبقاش فيها الألوان ما تبقاش لسه طرية. كمان بعد ما الشغل بتاعنا بينشف خالص، خالص يعني بنبتدي إن إحنا نرش له spray شفاف عشان يحافظ على الألوان. تعالوا بقى نشوف شكلها عامل إزاي. كده شكلها بعد ما علّقتها. طبعًا بنحط الدواية من فوق مطرح الفتحة اللي إحنا عملناها، وبنركب بقى اللمبة. لو حسيتِ إن الدواية مطرحها واسع شوية بتجيبي عصايتين شيش طاووق كده وبتدخّليهم زي ما أنا عاملة كده، يعملوا شكل زائد بحيث يمسكوا لِك الدواية من فوق علشان ما تسقطش. ده كده شكلها النهائي. وريتها لكم في إضاءتين مختلفين. طبعًا شايفين اللون الدهبي واضح إزاي. مدّيها شكل حلو جدًا كأنها كده كأنها حديد يعني مش كرتون. وده كده شكل الشابو بتاعنا، عملناها من كراتين البيض. يا رب الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم. فكرة جديدة طبعًا وسهلة وبسيطة وحاجات موجودة عندنا في كل البيوت. ما تنسيش بقى طبعًا لو عجبِك الفيديو تحطي لايك عليه، وكمان اشتركي في القناة لو أول مرة تشوفيني، وفعّلي الجرس كمان عشان يوصل لِك كل اللي باقدمه بعد كده. وإن شاء الله أشوفكم في فيديو جديد وفكرة جديدة قريب جدًا. مع السلامة.